القصة باكر توصل الحرق العبي، يا ريت بس حادثة الباب، لا انما راح تجر الحوادث. شوف مصاب امير المؤمنين في شهر رمضان في ليلة القدر، فجع الاسلام، حتى الشاعر يقول قم ناشد الاسلام، قم ناشد الاسلام عن مصابه، اصيب بالنبي ام كتابه. هاي شوف الامام الحسن عليه السلام اللي خلوا كبده يتقطع قطعه قطعه، اما ما جرى في عاشوراء وويلاه. فعلا المصيبه اللي ابكت المصائب، المصيبه اللي هانت عندها المصائب. زينب سلام الله عليها لما هجم القوم على المخيم صاحت بصوت ومحمدا، ندبت جدها رسول الله. تعال شوف الاسلام شنو قاعد يصير عليه، تعال شوف الدين لمن قاعد يتعرض. ومحمدا يا جداه يا رسول الله، صلى عليك مليك السماء، هذا حسين بالعرى مسلوب العمامة والردى. الله الله الله، بعد هذا حسين بالعرى مسلوب العمامة والردى مقطع الأعضاء، وتقربت ليه. هواي طيبة إذا تشاركني بيه، وهواي توفيق إلي وإلك إذا نقرأ سوا، حتى أرضيك بيتين ثلاثة لقضاء الحاجة. والله يرحم أبونا ومعلمنا ومربينا سيد جاسم، هاي أبياته زرعها في نفوسنا. كلكم اقروا، كلكم اقروا عيشوا المصيبة، حتى أقرأ لك بيتين الدعاء. وتقربت لي والله سمعت وين، وتقربت اي. بعد بعد كبار صغار شباب شياب، انت بضيافة فاطمة الزهراء، بضيافة اهل البيت. يلا ابوي، يلا احبائي، حتى انت اللي تسمع اللي تشاهد واقف قاعد، والله لقيت الولي متوسدي، اقرأ اقرأ متوسدي، ولقيت الفوت سعمي الجرح به. والله يا اخواني يا ابائي يا ابنائي، انا مجربها هاي، مجربها حتى من اكون لوحدي، اذا اقرا هاي الابيات واطلب حاجه تمشي الحاجه. انت اقرا هسه، انت اقرا، عيش الحاله لوحدك. والله وتقربت لي، وتقربت لي، سمعت وين، ولقيت الولي متوسد ايدي، والله متوسد ايدي، ولقيت الفوت سعمي الجرح بي. بعد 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 ارفع لي الخجل منك، ارفع الخجل، اقرا للزهرة. يا ابا عبد الله، والله ما هو جريح واحد وداوي اشد يا كلفات كلفات، هذا اني كلفات. شوف المشاعر، شوف المشاعر، اذا واحد يقراهن باحساس ومشاعر. شوف والله ما هو جرح واحد وداوي اشد يا جريح يا جرح خلي. ابا عبد الله شنو جوابك؟ اسمع اسمع، يلا يلا ابويا يلا. يا زينب، يلا ذني ذني، زبدة زبدة ذني. يقلها كل جريح بعضايع، اي هلا بيك هلا، طلع لي اياها طلع لي اياها ابوي. يلا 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 يا رجال، يلا يا كبار، يلا يا شياب، يلا يا شباب، يلا كلكم. يقلها
كل جريح بعضاي عوفي، خل اسمع صوتك، عوفي عوفي بس جرح اللي بقلبي عينك. هلا بيك هلا، ختامها مسك ان شاء الله. يا الله يا الله يبارك بيكم. والله بس جرحي اللي بقلبي عينك عليها وبهدايا زين ابدا شدي. ايه هلا بيك هلا. بعد اسمع ايش قالت له، اسمع ايش قالت له، والنوب هم احتاجك. يلا ابويا يلا، انتم عزاء، انتم اهل العزاء، راح اقرا لك بيت وانت البيت اللي ورا عليك. خويا يا ابو علي يا اخوي، يلا طلع لي عبرتك، راح اقرا لك بيت. تقل بحلي بامي عليك، بطل الونه ورفز رجلي. خويا لو تنشر بالروح لشريك، ولو تنفد بالعمر لبديك، انا وين اضمك وين اخلي. يلا بعد بس هالبيت هذا، هالبيت، وارجوك ورا راح اقرا لك بيت الدعاء ان شاء الله. يلا ابوي يلا بانفاسكم، شنو هالانفاس الطيبه هاي، شنو هالصوت هذا. يلا ابويا هالبيتين اقراهن. آه يا ابا عبد الله، صوتك صوتك. دوريت يقول لك ليش تبكي على الحسين؟ اي والله هاي دمعتك غالية، هاي عبرتك، هاي روح لك فدوة. يلا ابويا يلا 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 يا شباب، يلا يا الرجال، يلا الصغار. دوريت دوريت طلعت الولينا، دوريت ومطروح بالحوم لقيت. ارفع لي صوتك ارفع لي صوتك. خويا انا قعد يتيم وعاتبيته وعاتبيته، المثلك شلون يعوف بيه. خويا ونيناك ونيناك ونينك ونينك يا خويا، لا ترفع لا ترفع، انا ينصدع قلبي من نسمع حقها. والله ينشعب قلبي من نسمع يا حسين، انا اذكر ونين امي البضاعة. اجت يما بئت الدعاء، اطلب لك حاجة. اجت يما تصيح بصوت يا حسين يا حسين، ما تنهض يا بعد الروح والعين، محتاجينك خويا. اسمع اسمع يا حسين يا خويا، النار النار شبت بالصواوي، سوت النار شبت بالصواوي، انحرقت اطفالك والنساوي. يا الله هاي الدمعة كفيلة كفيلة، هاي الدمعة بأن تشفع للإنسان، مقدمة. هاي الدمعة بها غفران ذنب، ستر عيب، قضاء حاجة، شفاء مريض، قضاء دين. اي والله اي والله.
تقول له شلون انسى. اسمع اسمع اسمع، اطلب لك حاجة. شلون يا حسين شلون انسى ولسه دخان الخيم باقي بعباتي. اي والله، ايش قد بقى الدخان؟ طلعها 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 العورة، طلعها الحسرة. شلون انسى ولسه دخان الخيم باقي بعباتي. شلون انسى وانا من كثر البكي يبست لهاتي. هاي الثانية، واعتذر لصاحب الزمان. عاتبت اهلها، الحرمة تعاتب اهلها، صحي ولا تعاتبهم؟ تقول اردع عاتيب وانا خوت على الثرى كلهم رمية. هاي الثانية شوية يا صاحب الزمان، سامحني عليها سيدي. الشاعر يقول اردع عاتيب والحبل ملتف على متوني.